السلام عليكم، مرحبا من جديد. نشارك معكم beignets او donuts كنحضروهم في الاعياد الميلاد او المناسبات او حتى لوليداتنا، يعني ماشي مشكل الا درناهم ليهم. كنقليهم في الزيت ولكن ما كيشربوا حتى شي نقطة الزيت. الا تبعتوا هاد المقادير اللي غنعطيكم، هاد المقادير عندي مضبوطين ومدروسين، وغندوز معكم ان شاء الله المقادير هما بساط. كنخليو كياخذ حقه في العجين، كنكونوا نعجنوه في العجانه اولا بيدنا، وكنخليوه ياخذ حقه في الخميره. كنبداو باول شيء هو الخميره الاولى اللي هي كنخليوها كتختمر، وعاد كنبداو نعجنو. كندير هنايا معلقه كبيرة ديال الخميره حبيبات، معلقه السكر حبيبات، جوج كيسان ديال الدقيق، وكاس ونص ديال الماء على حسب الدقيق كيفاش كيكون. صافي كنخلطوه مزيان، صافي كنغطيوه بلاستيكه او شي ميكا هكا وكنخليوه حتى كيختمر. كندوزو ناخذ العجانه، نوضعو فيها الدقيق وباقي المقادير هما البيض والزبده. الزبدة نخليوها حتى لاخر مرحلة. صافي كنبداو نخلطوا هاد المقادير الاولى. ندوزو نشوفوا الخميره اللي وضعناها في الاول اللي خليناها كتختمر. هانتوما الشكل كيفاش ولات، كلها فيها الفقاعات. هادي غنضيفو على هذا الخليط اللي هو اللي فيه الدقيق والبيض. صافي كنبداو نعجنو، كنضيفو كاس ديال الماء، نعطيكم الماء بالعبار. صافي كنخليوها حتى كطلع كيتضاعف الحجم ديالها. صافي كنحطوها في طاولة العمل. شوفوا يعني القوام ديال العجين كيف مداير، يعني قطعه وحده ماشي كيتقطع واخا رطب. صافي كنرشوا الدقيق في طاولة العمل، هذا من بعد ما اختمر. صافي كنصايبوه هكا بهذه الطريقة، ما كنخرجوش من هذيك الخميره ديالو اللي اختمر فيها، وكنرشوا الدقيق وكنطلقوه بالمطلق، يعني كنطلقوه غير شوية، تنخليوه عنده واحد السمك غليظ. كناخذ واحد قطعه اللي كنقطعوا على الحجم اللي بغينا، صغار اولا كبار. صافي كناخذ واحد القطعة صغيرة يعني نقطعوه من الوسط. هانتوما تشوفوا كيفاش واخا قطعته ما تغيرش الشكل ديالو. حنا ما كنهزوش في هذيك الساعة، كنخليوه يزيد يرتاح شي شوية عاد كنحيدوه من بلاصتو باش نقليوه. صافي كنكمل هذا التقطاع وناخذ هاد القطعة الصغيرة نحيدها ونخلي هاد ال donuts ديالنا كيزيدوا يرتفعوا شوية، وعاد كنبداو نسخنوا الزيت في المقله وكنبداو نقليو. ما كنقليوش في زيت ساخنة بزاف، كتكون شوية يعني كتسخن غير شوية كنبداو نقليو، حيت لا سخنا الزيت بزاف كيتخطف وما كيطيبش من الداخل. صافي كنحيدو هاد القطع الصغيرة حتى هما نقليوهم بوحديتهم هادو حيت صغار، كنجمعوهم في واحد الطاوه اولا شي تبصيل. وهاد الزوائد كنجمعوهم نحيدوهم وتنشكلوهم حتى هما، كنطلقوهم وكنخليهم يرتاحوا في شي بلاستيكه وكنطلقوهم بالمطلق. يعني باش ما نطولش معكم الفيديو انا خليتهم هذوك تيرتاحوا ديك الزوائد، وخديت بديت كنقلي هاد ال donuts. كنسخن الزيت شوية، كنجرب الزيت والسخنات بقطعه قليله من العجين. صافي كنرمي هاد ال donuts ديالنا كما قلت لكم، ما كنديروش في الزيت سخونة بزاف. صافي كنشوفهم بداو كيرتفعوا، كنقلبوهم دغيا كيطيبوا. نتوما شوفوا كيفاش مدايرين، يعني طايبين من تحت مزيان. صافي كنهزوهم نديرهم في شي حاجة كتسقطر. صافي كنشكلوهم، كنزينوهم بالشوكولا. درت لهم الشوكولا riche مع الشوكولا الاخرى العادية، خلطتها ذوبتها بشوية الزيت. صافي ودوزت هاد les donuts ديالنا وزينتهم شكلتهم. هاد الصغيورين حتى هما درت لهم الشوكولا هكا، كيجيو من الداخل ناشفين ما فيهمش الزيت، غير جربوهم. راني فايته نديرهم معكم وعاودتهم معكم بهذا الشكل الاخر. كنتمنىكم تدخلوا الفيديو وتفاعلوا معاه وديروا like وديروا commentaire. الناس اللي دخلوا عندي مرحبا بهم، واللي باقيين حتى هما كنرحب بهم، واللي عندي مرحبا بهم. شوفوا القوام ديال ال donuts كيف دايرين، هانتوما شوفوا كيفاش خامرين مجعبين ورطبين وما شربتش الزيت. بالنسبة للشوكولا صافي ملي كنصايبهم هكا كنديرهم في الثلاجة واحد 5 دقائق هكاك وكنخرجوهم باش مابقاش الشوكولا كتلصق في يدينا، راه كتنشف ما تبقاش هكاك. صافي وكنحضرهم. انا كتشوفوا باقا فيها الشوكولا دايبه حيت انا تمتم قطعتها باقا ما جمداتش عليها. وصلنا لنهاية الفيديو، الى اللقاء الى وصفه جديدة ان شاء الله. مع السلامة، في امان الله.